عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنعمل كيف تقدر أن تسجل الشاشة. الناس اللي عندهم مشاكل لا تسجيل الشاشة مثل الفاير، تقدر أن تسجل الشاشة، تقدر هيدشوت، تقدر تلعب أي لعبة الشاشة، تقدر تشوف محتوى من تليفون الشاشة، وتقدر أن تبين فيس كام من لقطات الشاشة، وأن أنت تلعب في الشاشة وتصور وتعمل وجهك. الناس الذين محتاجين كثير هم الذين يريد أن يعملوا يوتيوب. أول حاجة أن في تطبيقات كثيرة تعمل، ولكن أنصحك بتطبيق موبيزون، ولكن خطأ واحد في هذا التطبيق. عندما يسجلك فقط دقيقتين، وهذا الشيء حتى أنا أعمله، ولكن فيديوهات كثيرة ضاعت لي بسبب التطبيق. وفي كثير من التطبيقات سجل هذا التطبيق لم التقاط أي صورة من الشاشة. يعني أنا لم هذا التطبيق ما من فين يجربه، ولكن أنصحكم فيه لأن فين جربته في التليفون. وهذا التطبيق يحتوي كثير الناس يقول هذا التطبيق جيد جدا. هذا التطبيق يسجل هو الذي أسجل به الآن. سأجربه، أنا أجربه. لو أتى هذا الفيديو جميل كثير من دقائق، ستعرفون أن هذا التطبيق شغال أحسن من موبيزون. ولكن عندما لو شفت دقيقتين أو مثل هذا، تعرف أن التطبيقات كلها تسجل لك فقط دقيقتين، ولكن في تطبيقات كثيرة. ولكن سأعطيكم تطبيقات كثيرة، ولكن لا أجرب التطبيقات، لأن عندما تحمل التطبيق ستجد سهل التطبيق عندما تريد أن تسجل فيديو أو أي حاجة. المهم، المسجل الشاشة مع الصوت اللقطات هذا حتى هو شغال. جربته ولكن مسحته. مسحته لأن عندي 2 تطبيقات، وأريد فقط تطبيق أو تطبيقين. لا سأعمل كثير مثل أشخاص يشاهدون فيديو يمشي يعمل هذا التثبيت ويعمل هذا التثبيت ويعمل هذا التثبيت ويعمل هذا التثبيت ويعمل لا استغفر التليفون. سيخسر لك تليفون جوال، سيخسر لك جوال سيخسر لك جوال. المهم سيخسر لك جوال. أن كثير من التطبيقات سيعمر جوال والشاحن سيصير قليل. أنا كثير من التطبيقات أنا ضياع بصراحة. أنا أشحن تطبيقات كثيرة، ولكن لا تعجبني في الأخير أنا أمسحها. مثل هذا الأشياء هذا أشياء فارغة. أنا كثير أنا أمسح كثير من التطبيقات. ولكن خلينا في الموضوع. هذا الموضوع يقول مسجل صوت، هذا مسجل شاشة مع الصوت. كثير أي تطبيق مسجل شاشة مع الصوت، ولكن فقط مسجل الشاشة والصوت. ضروري الصوت، تصوير شاشة الهاتف، فيديو وصور. هذا التطبيق يصور شاشة ويعمل بالفيديو بالشاشة، يعني في 2. ولكن الموضوع انه فيديو، لكن من يريد صورة او فيديو فقط هذا التطبيق.
مسجل شاشة وتسجيل شاشة فيديو. هذا تقريبا متشابهان كثير. هذا هو يسجل الشاشة، مسجل محرر ريكورد اليوكر. ولو تريدون التطبيق يعمل ريكورد، ولكن مش ريكورد جد جميل، فقط يسرع فيديو أو يقص فيديو أو مثل هاد. لو تريدون سأقول لكم تطبيق. أنا الآن مسجل تطبيق لو يريدون أقول اعملوا هذا التطبيق إضافة الموسيقى للفيديو. هذا التطبيق يعمل موسيقى أغاني أو أغاني أنت حملتها في تليفونك، في جوالك أقصد، أو مثل هاد، أو تقص فيديو أو تسرع فيديو، ولكن ترسم في الشاشة أشياء. لا، هذا التطبيق يعمل في أي يمونتي الفيديو، يعمل مونتاج في الفيديو، ولكن حاجة فقط شيء سيء فيه هو أنه لا يعمل رسوم أو في الشاشة، فقط يسرع فيديو أو يقص فيديو أو يعمل موسيقى في الفيديو. ولو تريدون مثل هذا التطبيقات الكثيرة مثل هذا الشيء، تحريك فيديوهات أو مثل هذا، أو سأقول لكم سأعطيكم فقط اكتبوا مسجل الشاشة أو اكتبوا مسجل الشاشة الهاتف بيده مع تعال في بلاي ستور بطبيعة الحال. استقى مسجل الشاشة، عند أي واحد لو تريد أي مسجل شاشة احمله، تسجل الشاشة وتعمل فيديوهات في يوتيوب أنت مرتاحا. مثل أقول لا، أن أذهب إلى يوتيوب فقط أريد أن أسجل فقط وجهي أو مثل هذا. أقول لا، أنا أريد أن أذهب أن أعمل لعاب مثل هذا الضحك، مثل جمال ألفا يعمل فيديوهات ضحك مثل هذا مثل هذا. مهم، هذا هو التطبيقات. لكن في تطبيقات أنا لا أنصحكم بها كثير من مش في تطبيقات فيديو، ولكن في تطبيقات غشاشين. مثل واحد تطبيق حق الثلج، ولكن ما أقول لك شيء مخصص في الرفاهية. المهم أنهينا الفيديو. هذا هو الشاشة. لو تريدون أقف الشاشة تقفون الشاشة. لو تريدون المهم في كثير مسجلات الشاشة، فقط اعمل في بلاي ستور مسجل الشاشة أو مسجل الشاشة والصوت. كثير من التطبيقات ولكن أنا أنصحكم بتطبيق هذا هذا تطبيق لاز سكون لوك ريكورد. هذا التطبيق لو أعطيكم نصيحة، لو شفت هذا فيديو أكثر من دقيقتين، اعلم أن هذا التطبيق شغال أحسن من موبيزون. ولو شفت هذا التطبيق أقل من دقيقتين أو دقيقتين،
اعلم أن تطبيقات كثير أنهم لا يسجلون كثير من. لو شفت هذا التطبيق يسجل، لو شفت هذا فيديو أكثر من دقيقة أو 3 دقائق آمل، اعلم أن هذا التطبيق مفيد. سأوريكم التطبيق هذا الذي أحرك به. هذا تذهب إلى بلاي ستور، تعمل مسجل للشاشة، تلقى مسجل شاشة فيديو مع صوت. هذا لو تريد، لو شفت هذا فيديو أكثر من 2 أو 3 دقائق، اعلم أن هذا مسجل للشاشة، تسجيل الشاشة أروع تطبيق لمسجل الشاشة، أروع تطبيق. لو شفت هذا فيديو أكثر من دقيقة، هذا نصيحة. يلا مع السلامة، معكم جيمبوت، ومع السلامة. لا تنسوا اللايك والاشتراك. هذه مقدمة، ليس أنا عملت مقدمة في الآخر. باي، إلى اللقاء.